عليكم خوتي الطلبه والطالبات. بالنسبه لهذا الفيديو ان شاء الله نديرو ثلاثه ديال لي زابليكاسيون دو لا تيوري دو لي زون دا فالونس. عندنا 3 ديال لي كومبلكس غنخدمو عليهم باش نعرفو ايتا دو هيبريداسيون. بحال دابا نديرو واحد التذكير الا كانت عندك اوكتا، يعني اوكتا كوردوني، كتكون عندك دو بوسيبيليتي ديال ليتا دو هيبريداسيون دي 2 اس بي 3. بالنسبه للاخرى هي اس بي 3 دي 2. الا كانت عندك تيترا كوردوني فيها جوج، فيها كاري بلون دي اس بي 2 اللي هو كاري بلون، وكاين تيترايدريك اللي هو اس بي 3 تيترايدريك. كاينه بينتا كوردوني، بينتا كوردوني اللي عندها هي دو بوسيبيليتي، عندنا اس بي 3 اس بي 3 دي. بالنسبه لهنا غنديرو دائما الا كان الاوربيتال دي في الانترن ديال لا سفير، يعني كيكون في الاول كيكون عندنا واحد لوشون اللي هو فوق اللي هو ديا، كنسموه ديا مانيتيك. الا كان على برا كيتسمى بارا، كيكون عندنا واحد لوشون اللي هو فيبل. ديجا هضرنا على هاد البارتيه في الفيديو السابق، اللي ما فهمش ارجع للفيديو السابق. غنخدموا على ثلاثه لي كومبلكس ديالنا. هذا اول ابليكاسيون ديالنا غنخدموا عليه. اول حاجه بالنسبه الى بيتي تحدد ايتا دو هيبريداسيون، خصك دائما تشوف الميتال ديالك وتحدد دوغري دوكسيداسيون. بالنسبه لهنا دابا غنحدد دوغري دوكسيداسيون ديال الميتال ديالي، نديرو اكس موان 2، هذا 0 موان 1، هذا نوتر يعني اكس تيكال 3. غنجيو دابا نديرو لا كونفيغوراسيون الكترونيك. عندنا الكوبالت، عندنا زد تيكال 27، غيكون عندنا لارغون. غيجي دائما كدير 4 اس 2 اللي بقى كديرو في 3 دي في الاوربيتال 3 دي. نجيو دابا يعني الكوبالت ديالنا غتفقد لينا 3 ديال لي زيليكترون، يعني فين قلنا كنحيدو في النيفو الكبير عاد الصغير، يعني غنمشيو ليها غتبقاو ليا دي، سمحوا لي هنا 7، غتبقى دي 6. نجيو نرسمو الاوربيتال ديالنا فيها 6 الكترون، فيها 5 ديال لي غاز. بالنسبه للاوربيتال ديالنا 1 2 3 4 5 6. هذه ليطا فوندامونتال، ولكن في التمرين ديالنا عطاونا ان لو مومون مانيتيك كيساوي لنا اكسبيريمونتال كيساوي لنا 0. يعني بالنسبه لهنا قلنا بالنسبه لهنا الا حسبنا في هاد لا بوسيبيليتي اللي حطينا فيهم لي زيليكترون ديالنا غنلقاو يعني جذر 24 ماشي 0. دائما خصك تقارن بين اكسبيريمونتال وهذا اللي خرج لك. نجيو دابا نحطو لا بوسيبيليتي اخرى، ثلاثة 4 5. ولكن اول حاجه خصنا نتاكدوا منها، عندنا دابا بالنسبه لهنا عندنا اشمن الكوردوني عندنا بعدا، واش اوكتا ولا بينتا ولا تيترا. نجيو عندنا جوج على هذا، كل واحد كيمثل جوج ديال لي يكون، يعني 4 هنا 4 ديال لي يكون على جوج يعني اوكتا. يعني ليطا دو هيبريداسيون يا اما غتكون دي 2 اس بي 3 ولا اس بي 3 دي 2. بالنسبه لهنا دابا راهنا بالنسبه لهذا الاوربيتال عامر كامل، يعني فهاد البوسيبيليتي تكون اس بي 3 دي 2. بالنسبه للبوسيبيليتي اخرى خصنا نخويو
جوج ديال لي كاس في لوربيتال دي، يعني واحد جوج تلاتة ربعة خمسة ستة هما خاويين. غيكون عندنا اس، عندنا تخوا، غتكون عندنا بي، يعني غيجيو ليغون ديالنا ستة ديال ليغون، غيكون واحد هنا واحد جوج تلاتة ربعة خمسة ستة. وبالنسبة نجيو نتأكدو في المومون، نتأكدو في المومون مانيتيك، يعني بالنسبة لهنا يعني زيرو مانيتون دوبل. دونك ليطا دو هيبريداسيون ديالنا هي هادي دي دو اس بي 3، يعني خوينا جوج ديال لوربيتال دي، واحد اس و 3 ديال بي. نمشيو دابا لاوتر ابليكاسيون. نتمنى انكم فهمتوا يعني. نجيو هاد الابليكاسيون الاخر. بالنسبه لهنا نجيو بعدا نحدو شحال من سميتو اش من كوردوني عندنا. بالنسبه لهنا كاين يعني كل ايتيلين ديامين كيتعطى بجوج ديال ليغون، يعني من هنا 4 على هذا راه بيدونطات، يعني فيه حتى هو جوج ديال ليغون يعني 4 5 6. هذه اوكسالاتو كتسمى اوكسالاتو هذا بالمناسبه. نجيو دابا نحدو الدوغي دوكسيداسيون ديال الميتال ديالنا. عندنا اكس، عندنا هنا موان 2، بالنسبه لهنا نوتخ يعني اكس كيساوي لينا 2. نحطو دابا لا كونفيغوراسيون الكترونيك. عندنا الكويفر 29 زيد داك على 29 يعني لارغون. دائما من 20 حتى 30 كنجيو نطبقوا هاد العلاقه بلا ما تعد براسك كدير الارغون. هذا كتعطيه اس يعني 4 اس، وهذا 3 دي 9 4 اس 2 3 دي 9. نجيو دابا نحيدو دوز الكترون. بالنسبه للميتال ديالنا غنحيدوه في النيفو الكبير، غيبقى عندنا 3 دي 9. ولكن في الكوردوني عطاونا ان لو مومون مانيتيك اكسبيريمونطال كيساوي 1.7 مانيتون دوبر. 1.7 مانيتون دوبر. هذه في دوني خصنا نشوفو اش من بوسيبيليتي اللي غتكون عندنا المومون مانيتيك كتساوي لنا 1.7 مانيتون دوبر. نجيو دابا اش من لي بوسيبيليتي بعدا غيكونوا لنا. قلنا هذا راه وكتا كوردوني حطهم قدامك باش يعني ما تغلطش. قلنا بالنسبه لهنا لي بوسيبيليتي اللي غيكونوا عندي في ليطا دو هيبريداسيون غتكون عندنا دي 2 اس بي 3، غتكون عندنا اس بي 3 دي 2. نجيو دابا نخدموا على لابليكاسيون ديالنا. هو هذا. قلنا هنا عندنا 9 الكترون، يعني غندير دو بوسيبيليتي، يعني غندير في ليطا فوندامونطال ونشوف الا خرجت ليا مومون مانيتيك كتساوي 1.7، يعني هذيك هي ليطا دو هيبريداسيون، يعني تسعود، يعني 1 2 3 4 5. هي هذه يعني 9 ديال لي زيليكترون. نجيو دابا نحسبو، يعني الا كانت هذه هي ليطا دو هيبريداسيون، يعني غتكون عندي لي ليغون ديالنا غيمشيو في هاد لو سونس، يعني غيكونوا في هاد لي زوربيتال. غيكون عندنا لوربيتال اس بي و دي. نجيو دابا نحسبوا لو مومون مانيتيك. دائما كتذكير يعني مومون مانيتيك كيساوي ان بلس 2. هاد ان هي النومبر ديال لي زيليكترون سيليباتير في لوربيتال ديالنا. بالنسبه لوربيتال دي كاين واحد، يعني غتكون عندي زائد 3 اللي كتساوي لنا 1.73 مانيتون دوبر. دونك يعني بما انه كتساوي لنا اكسبيريمونطال تقريبا، يعني
يعني هادي كتساوي لينا اكسبيرومونتال، دونك ان ليطا دو هيبريداسيون غتكون عندي، يعني هي هادي لي غون ديالنا غيجيو هنا، يعني غتكون عندنا اس بي 3 دي 2. هادي هي ليطا دو هيبريداسيون ديالنا. نمشيو لابليكاسيون 3. هذا هو لابليكاسيون ديالنا. بالنسبه دائما الا قالوا لك في لا كيسيون حددي ليا ليطا دو هيبريداسيون، غتحدد الدوغري دوكسيداسيون هو الاول. بحال هنا اكس يساوي لينا ان ا بلس، يعني عندها بلس 1 ناقص 3 هذه نوتر، يعني دونك ان اكس كتساوي لينا جوج، يعني الميطال ديالنا يفقد جوج ديال لي زيليكترون. نجيو نحطو دابا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال النيكل. عندنا الزيت كتساوي لينا 28، يعني غتكون عندنا دائما ديك الطريقه اللي كنا متعودين دابا نحطو بها لا كونفيغوراسيون ديالنا، هي لارغون 18. غنجي غندير هادي 4 اس 2 واللي بقات في 3 دي 8. بالنسبه ديالنا يفقد جوج ديال لي زيليكترون، يعني كيبقى في عندي في كيبقى عندي في لا كونفيغوراسيون الكترونيك، يعني 3 دي 8. دونك غنجي نحط دابا، ولكن غنشوف هو الاول اش من الكوردوني عندي، يعني كاينين 3 و اش دوزو واحد، يعني كتخليكم اللي داير على هاد الميثود الانترن ديال لاسفير، الاكسترن ما كنشوفوش لا بالنسبه للجيومتري لا بالنسبه ليتا دو هيبريداسيون. بالنسبه لهنا عندنا دابا تيتخا كوردوني، يعني غتكون عندنا دو بوسيبيليتي اللي هي اس بي 3 اللي هي تتخايض، ولا دي اس بي 2. نشوفو ندرسو دابا هاد جوج الحالات. نجيو دابا بالنسبه لهنا 8 الكترون في لوربيتال دي. بالنسبه لي دوني عطاوني ان لو مومون ماغنيتيك اكسبيرومونتال كيساوي لينا 0. دائما ملي كتلقى كمعلومه، دائما ملي كتلقى انه لو مومون ماغنيتيك اكسبيرومونتال كيساوي 0، غتاكد انه راه ما كاينينش لي زيليكترون سيليباتير بالنسبه للوربيتال دي ديالك. بالنسبه لهنا 8 غنجي نحط يعني 1 2، هذه هي لوربيتال ديالي، يعني كاينين عندي دابا جوج ديال الالكترون سيليباتير، يعني جوج نس جوج، يعني جذر 8 مانيتون دبور اللي كتساوي لينا 2.82. دونك ان هاد الاولى يعني كتخرج لينا اكسبيرومونتال، دوك ما غاديش تكون ليطا دو هيبريداسيون. نمشيو دابا للحاله الثانيه اللي كانت 2 4 6 8، وغتاكد انه كاين واحد لوربيتال، واحد الكاس خاوي في الدي. هنا ما كاينش الدي. لو كان عطاوني انه المومون ماغنيتيك يساوي 2.82، يمكن ندير هذه اس بي 3 اللي هي تتخايضه، ولكن بما انه عطاوني واحد لوربيتال، يعني خرج لي واحد لوربيتال دي خاوي، يعني غيكون عندي ايطا دو هيبريداسيون دي اس بي 2. نتاكدوا يعني اكسبيرومونتال كيساوي لينا 0، وهذه كتساوي لينا بالنسبه للمومون ماغنيتيك ديال هاد لوربيتال دي اللي فيه 8 الكترون. دونك ان ليطا دو هيبريداسيون ديالنا ليطا دو هيبريداسيون عندنا يعني خاويه واحد دي، يعني غتبع واحد اس وجوج ديال بي، يعني البعض اللي يكون يعمرو هنا 1 2 3 4، يعني ليطا دو هيبريداسيون هي
دي اس بي 2. الا قال لك شنو هو لا جيومتري ديالو غتقول ليه كاري بلون. كاري بلون هادو كيتعطاو في ليكزام بزاف. نتمنى انكم فهمتوا هاد لي 3 ديال لي زيبليكاسيون. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنحاولوا اننا نخدموا الاخرين ان شاء الله باش نفهموا.